صوت الصحافة، نبض الخبر. كلوب إلى اتحاد جدة، خيار مثالي بأدوات لا تساعد على النجاح. بدأ نادي الاتحاد بطل الدوري السعودي رحلة البحث عن مدرب جديد خلفاً للفرنسي لوران بلون، المدير الفني الذي قاده لتحقيق الثنائية المحلية بجدارة واستحقاق الموسم الماضي. وساهم الكلاسيكو ضد النصر في الجولة الرابعة من دوري روشن للمحترفين والخسارة 2-0 في أن ينتهي الصبر على بلون، والذي تجرع هزيمة أخرى قاريا أمام الوحدة الإماراتية، بينما كانت حالة عدم الرضا عما يقدمه المدرب الفرنسي قبل ذلك، وتحديدا في فترة الإعداد التي تلقى خلالها هزائم متتالية من بينها رباعية ضد فينربخشة التركية. وأدرك الاتحاد أنه قد حان وقت التغيير، وأن بلون لم يعد لديه ما يقدمه، وعادة ما يكون التغيير المبكر على مستوى الأجهزة الفنية هو رغبة من الإدارة في الحفاظ على حظوظ الفريق في المنافسة على جميع البطولات. وبحسب الصحفي الموثوق رودي غاليتي، فإن الألماني يورجن كلوب المدير الفني السابق لليفربول يبقى على رأس اهتمامات الاتحاد في سعيه للتعاقد مع مدرب جديد. غاليتي أكد أن هناك أسماء أخرى مرشحة، لكن الأولوية تبقى لمحاولة إقناع المدرب الألماني بالتجربة السعودية، ولعل وجود أسماء كبرى في دوري روشن على غرار جورج جيسوس وسيموني إنزاغي وكريستوف غالتيه، بالإضافة لألماني آخر وهو ماتياس يايسلي بطل آسيا والسوبر السعودي، قد يساهم في إقناع كلوب بأن ينهي ابتعاده عن العمل التدريبي اليومي ويعود لأجواء وحماسة الملعب، ولا أكثر من حماسة الإنماء وصخب جماهير العميد. صوت الصحافة، نبض الخبر.